لن أنسى يوم المظلوم. هذا جوابك بعد الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. قسما بالضلع المهشوم والعين وخد ملطوم، لن أنسى يوم المظلوم، لن أنسى يوم المظلوم. قسما بالضلع المهشوم والعين وخد المرطوم، لن أنسى يوم المظلوم، لن أنسى يوم المظلوم. عهد عهد عهد، سمعني صوتك. قسما بالضلع المهشوم والعين وخد الملطوم، لن أنسى يا المظلوم، لن أنسى يا المظلوم. قسما بالضلع المهشوم والعين وخد ملطوم، لن أنسى يوم المظلوم، لن أنسى يوم المظلوم. قسما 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 بالضلع المهشوم والعين المرطوم، لن أنسى يوم المظلوم، لن أنسى يوم المظلوم. بحسرتي الروح الكثيرة وبألم قلبي وقد أعليني الليلة عهودي وشهدت خالق محمد، وشهدت خالق محمد للذبيح عظامي، تبقى حسرتي تجدد، ما نسيت ولا سليت، ودمعتي بعيوني تشهد، ودمعتي بعيوني بمسيل المدمع أنعى، وبصدري نار المأساة، وينادي قلبي المهموم، لن أنسى يوم المظلوم. قسما قسما المظلوم، ما نسيت حسين
على بالي تنتحي بكل ذرة بيا من بعد ما طاح جسمه وانعفر فوق الوطية حقي لو أعلن حدادي واجزع واصفر بداية واجزع أبكيه قتيلاً وسليم أبكيه طريحاً وتريم أهتف بالدمع المسجوم لن أنسى يوم المظلوم قسماً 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 تأسسي بدمع النواظر واقعد انا ويلي انحب ويغفى ليلي وانا ساهر ويغفى ليلي وانا ساهر لو نسيتي وانسى يومي وانسى باكر ما نسيت على الوطية تطحني ضلوع الحوافر تطحني ضلوع الحوافر يوم العاشر لا أنسى فلقد أغضب وجه الله يوم العاشر لا أنسى فلقد أغضب وجه الله دوما أقسم لننسى يوم المظلوم لننسى يوم المظلوم ما أضم دمعات عيني ولا أعز نوحي وحنيني هذا دمعي وهذا نوحي يا عوالم اسمعيني يا عوالم اسمعيني يا شعر أستاذ زيد علي العبندي ما أضم دمعات عيني ولا أعز نوحي وحنيني هذا دمعي وهذا
يا عوالم اسمعيني، يا عوالم اسمعيني. علتي العالم توذر قبل ليتم وذريني بالحجر صابا وجبينا، وانا ظل سالم جبيني، وانا ظل سالم جبيني. وانا في لبن الزهراء قتلوه وما ذاق الماء، وانا في لبن الزهراء قتلوه وما ذاق الماء، من قطرة ماء محروم لنا أبجيني حسيني ورضيعه وتبقى بعيوني المدامع تسفح لسبي الوديعه، تسفح لسبي الوديعه. الله أبجي للي ظلت جثثهم صريعه بالاخص جاسم والاكبر واللي طاح على شريعه، واللي طاح على الشريعه. تبقى الحسره والأحزان على من في كل الأزمان، تبقى الحسرة والأحزان على من في كل الأزمان، صوت الناعي سوف يدوم لنا صوت الناعي سوف يدوم.